السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنتكلم عن مراكز غسيل الكلى ومستشفيات الحكومه في مراكز غسيل الكلى. محتاجين نوعي اكتر التمريض في المستشفيات الحكومه ان هي ما تتعاملش مع مريض فيروس سي مع مريض نيجاتيف. انتي بتروحي انتي بتروحي هنا وتشطبي ده تعملي ده، واحنا عارضة للفيروسات. بس انتي بتتعاملي مع دم. ليه؟ ليه؟ انا من كتر ما انا بسمع ان ناس كتير راحت تغسل في مستشفى حكومة في محافظة كذا، وناس غسلت في مستشفى حكومة في مش عارفة ايه، وناس غسلت مش عارفة فين. كانت نيجاتيف بقت بوزيتيف بسبب ان ممرضة ما عندهاش اي وعي، او ما عندهاش مراعاة بربنا وباللي قدامها، ان هي خدت من ده وشطبت لده وتعاملت مع ده. لا، انا من كتر خوفي على اللي انا بسمعه ان انا هغسل في المركز بتاعي اللي انا بغسل فيه. انا لو انا مش هغسل بره، مش هغسل بره. لو انا عايزه اسافر، لا، عايزه اسافر اسبوع واغسلي بره، لا، هو 3 ايام وارجع تاني اغسل في المكان اللي انا بغسل فيه. على الاقل انا لاقيه نظافه، لاقيه ان تمريض سي ملوش دعوه بالنيجاتيف، ان الممرضه اللي هنا بره مخصصه سي ملهاش دعوه بباقي التمريض وباقي العيانين. ممنوع دي تدخل تتعامل مع دول. والنظافه، هي اصلا ممكن المكان مش نظيف، ما يجيب برضه فيروسات. لا، المكان اللي انا فيه الحمد لله نظيف، تمريض نظيف، في رعاية، في اهتمام، نظافة، ملايات بعد كل مريض بتتغير. وقتك في تغذية. ناس كتير دخلت تقولي، في بنوتة دخلت تقولي انا باخد 3 ساعات. يا حبيبتي، انتي القرار بتاعك 4 ساعات. لا، هما بيدوني 3 ساعات عشان الشفت اللي بعدي، واللي في النص، اليوم اللي في النص باخد 2 ساعات. ده اللي هو البت بتموت، البت بتتدمر. ده احنا محتاجين ان احنا نوعي، احنا محتاجين ان احنا نهتم، نشوف ونبقى موجودين، نهتم ونراعي. مفيش نهائي. يا ريت يا جماعه ندعم ندعم ونتبرع لوحدات غسيل الكلى. انا ممكن اروح اتبرع في مستشفى حكومه، وهي اصلا يروحوا يقولوا للناس ما عندناش ما عندناش ما عندناش ما عندناش. ما ممكن اشوف مركز على قد حاله اروح اتبرع له، اهتم، اشوف ادويه، اشوف حاجات، اتبرع. اي مركز بياخد تبرعات. اكتر مكان بصراحه واخد ريفيو حلو، واكتر مكان كنظافه، كدكاتره، كاهتمام، كتحاليل، كمتابعه دوريه، ككل حاجه، المكان اللي انا فيه اللي هو المصل واللقاح، كتمريض، كدكاتره. اللهم بارك، ربنا يحفظهم ويبارك لهم. بيخافوا على الواحد على كأنه حد منهم، مش مريض جاي يغسل 4 ساعات ويمشي. تمريض من اكبر واحد لاصغر واحد شاطرين جدا. وغير كده المسؤول عن المكان، كمسؤول، مهتمية بأداء التفاصيل، وبتحافظ على العيان على قد ما تقدر. والتحاليل مهمة جدا بالنسبة لها، نظافة المكان مهمة جدا بالنسبة لها. ده هو حاجة طبيعية. لو انتي بتقولي ما هي دي حاجة طبيعية. لا، ما دخلتوش مستشفيات الحكومة في وحدة غسيل الكلى. نفسي مسؤول يطب فجأة على وحدة غسيل كلى في مستشفى حكومة، تشوف سوء المعاملة، تشوف قلة الاهتمام،
تشوف التمريض بيتعامل مع العيان ازاي. يعني حاجة كده ما تتوصفش. ده كفاية ان اي حد يروح يغسل في مستشفى حكومة يجيله فيروس سي من قلة النظافة، وينقلوا مراكز خاصة او مراكز، ما ينقلش في مستشفى بسبب قلة الاهتمام وقلة النظافة. واي حد بيغسل في مكان ويروح يغسل في مكان تاني غير اللي هو بيغسل فيه بيجيله فيروس سي. مستشفيات حكومة ليه؟ يعني يا ريت نهتم بالموضوع ده ونهتم بموضوع النظافة. بحب تاني اشكر المكان اللي انا فيه بسبب مراعاتهم لله، ومراعاتهم للتمريض، ومراعاتهم في المرض، ومراعاتهم للحالة، ولو حد حصل له اي حاجة بيجروا عليه ويلحقوه. لكن في مراكز تانية وفي اماكن تانية، اللي انا بسمعه من الناس، يعني اللي انا بسمعه من الناس مش انت عرفت منين؟ ناس بتدخل بتحكي بتتكلم. اشوفكم فيديو جديد.